يعني ترجع ليها وقت ما بغيتي. هنا الفايل كتلقى اي حاجه تبارطاجات في الجروب، مثلا شي تصحيح يمكن لي نتيليشارجيهم، كتيليشارجا نبارطاجيهم باش اللي بغا يبارطاجيهم مع لي كوليغ ديالو. كاينه دي زيكزيرسيس خدمناهم. فوالا كيبان ليا راه درنا واحد الميتين، ها هو راه هنا كيبان ميتين اند، يعني واحد اللايف سالا في 2 دقيقة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا باش نكونوا فاهمين أنا راه غير ستاجير بحالي بحالك، يعني ما كنتمي لحتى شي جهة مسؤولة، دونك بلا ما تبدا تشكى عليا في لي كومونتير الله يجازيك بخير. أنا راه بغيت غير نشارك معاك هاد المعلومات تحت طلب ديال بعض المتدربين في لي جروب، لا أقل ولا أكثر. بالنسبة للإخوة اللي ما عندهمش الكونت ديال إيتيديون ديال اوف بي بي تي اللي حتى أنا منو ما عنديش الكونت ديال اوف بي بي تي، ما خرجش ليا. المهم مشكل من الإدارة داكشي، ما المهم حنا قدام أمر الواقع ما خرجش لينا. الحل الوحيد هو أنك تقاد كونت أوتلوك، قديت كونت أوتلوك هاتبي دير غير أوتلوك لايف، ولا تتقاد كونت أوتلوك ديالك. هذا أنا راه قديتو ها هو، وغادي تصيفطو الريسبونسابل ديال القسم اللي تيكون عنده الكونتاكت ديال الإدارة، ولا غادي تصيفطو إلا عندك الكونتاكت مع الإدارة هذا مزيان، ما عندكش سير الريسبونسابل ديال القسم ضروري تيكون هو عنده كونتاكت مع الإدارة ديال. المهم هاد الإيميل كيجمعهم الريسبونسابل وكيعطيهم الإدارة اللي هو الحارس العام ولا المدير، شوف مع من كتواصلوا، هو غادي يجمعهم وكيزيدك انت في جروب اللي ديال هاد مايكروسوفت تيمز. المهم نعاود هاد النقطة هادي الله يرحم الوالدين، إلا ما عندكش الكونت حاول تكريي كونت اوتلوك. إلا بغيتي البروسيدور كيفاش نكريي كونت اوتلوك سي سامبل عادي كأنك بتقاد جيميل، ماشي زعما شي حاجة. المهم هي خاص الكونت يكون ديال مايكروسوفت اوتلوك ولا هوتمايل ولا شي حاجة، ما كاين حتى مشكل. بالنسبة للقضية ديال إلا بتقاد كونت اوتلوك راه سي سامبل، راه ماشي زعما شي حاجة اللي صعيبة. غادي نحاول ندخل دابا للسيت، فوالا غادي ندير كونيكسيون كريي ان كونت. هنايا غدير الايميل، غنحاول كاع نكري واحد اخر جديد مثلا لك هاد لومود ديجا اكزيت، حاول تزيد واحد ولا جوج. المهم حاول دير سميتك باش الفورماتور الا تيدوي معاك في الجروب يعرف شكون اللي معاه، ولا حتى هو قالك ديجا اكزيت حاول تزيد واحد اخر حتى هو اكزيت. اوكي المهم حنا نحاولوا حنايا كنقربو نفهمو. هو كفاية المود باس، غادي تحاول دير المود باس ديالك. هنا لو نون لو برينون مثلا ماروك، فوالا. هنايا غادي تدخل كود الكابتشا كيل هذا، هو هنا بتدخل لو نيميرو ديالك، مثلا هنا بدير ماروك فوالا. انفويي بيوصلك واحد الكود في النمرة ديالك من مايكروسوفت. هو راه وصلني 0050 فوالا سويفون. فوالا لو كونت اوتلوك ها هو تكريا. دابا ولات عندك بواط ايميل اوتلوك. في حالة طلع لك هاد الميساج هذا nous avons rencontré un problème، عاود لانسكريبسيون من جديد، عاود نفس لي زيتاب، وغادي تدخل الايميل ديالك عادي. انا دابا غادي ندخل بالايميل ديالي. اون فوا تاكد بلي الكونت ديالك خدام 100%، قيدو في ورقه هو والكود باش ما تنساش، وصيفطو للريسبونسابل ديال القسم باش يصيفطو للاداره وياجوتيوك في التيمز.
انا جاني ايميل من عند الريسبونسابل اللي راه هو هذا هو القسم ديالنا اللي هو الجروب. القسم ديالنا فيه 47 ممبر. فوالا دونك هذا هو الجروب ديالنا، هذا هو القسم ديالنا. وقت ما كان شي كور افيكتيو اي استاذ اي فورماتور افيكتيو الجروب ديالنا. المهم نديرو اوفغير، كدير اوفغير مايكروسوفت تيمز، كيعطيك هنا اختيار، تيقول لك تيليشارجي لابليكاسيون ويندوز. اما كتيليشارجي لابليكاسيون ويندوز اللي هي هي راه نتيليشارجيها انايا، واما تيقول لك اوتيليزي ويب ابليكاسيون اولا تيليشارجي لابليكاسيون. ها هي كاينه في الجوجل بلاي. تمشي جوجل بلاي دير مايكروسوفت تيمز بالابليكاسيون، هي كدير انستالي وكتحل اوبن عادي. يمكن تيليشارجيها كي قلنا من الويندوز وتخدم بها في البيسي. ممكن دير اوتيليزي لابليكاسيون سور الويب لا بلاص، زعما تخدم بها في هاد في جوجل هادي، تخدم بحال الابليكاسيون ويب. عاود غادي نكليكو عليها غادي تطلع لينا. المهم كيبقى لك انت الاختيار. كنشوازي نختار الكونت اللي بنتلونسا به في مايكروسوفت تيمز، حيت نورمالمون راه خاص يكون عندك كونت مايكروسوفت تيمز. انت ما كدير والو اصلا، حتى تعطيهم الايميل ديالك. الريسبونسابل هو اللي تيكري لي كونت وتي انفيتيك باش تدخل. هذا راه لانفيتاسيون، فهمتي لانفيتاسيون باش تدخل. وإلا انفيتي يعني راه عندك كونت راه ديجا مكري. المهم ها هي لابليكاسيون بالنسبه في الويب، في العادي في المتصفح ديال جوجل. وها هي بالنسبه للبروغرام كنتيليشارجي. غادي نشرحوا كلشي بلا ما تدعقكم زعما هادي ولا تقولوا شنو هادشي. راه ساهل، راه شي حاجه سامبل عاديه، راه ماشي شي حاجه غادي نشرحوها. المهم هادي بالنسبه للابليكاسيون، لابليكاسيون ديسكتوب اللي ديال في الويندوز بروغرام. هادي بالنسبه المهم كيبقى لك الاختيار. هادي بالنسبه للويب، وهادي بالنسبه لابليكاسيون موبيل. ندير اوبن باش يبان لكم. فوالا الا رديتو الباب، هاد المني اللي كاين هنايا، هذا المين شات راه هو هذا اللي كاين عندي هنايا في لابليكاسيون ويب. هو نفسه يعني هو اللي كاين عندي في لابليكاسيون ديال ديسكتوب. يعني بحال الا فهمتي وحده، الا فهمتي لابليكاسيون ويب غادي تفهم لابليكاسيون ديال التليفون موبيل. المهم زعما بحال ما كاينش شي فرق. نشرحوا الويب. هنا التيمز، الا جيتي غادي تدخل التيمز. هاد الاس جي اي ام كي تي دي اي 204 هو القسم ديالك. هذا هو القسم ديالنا، الجروب ديالنا. جينيرال هذا حتى نكتب على جينيرال كنكليك عليها. هنايا الميساجات وكاع لي بروسيدور اللي داروا على حسب هذا الجروب. مثلا هنا واحد مسيو الريسبونسابل هو اللي زاد كاع هاد لي ستاجير كاملين، او راه زادهم. بالنسبه لهاد لي ستاجير كتشوف عنده كونت اوف بي بي تي تيليبسيس edu.ma، يعني عنده الكونت ديال ايتيديون. انا ما عنديش كونت ايتيديون وزادوني في الجروب. فوالا انت غادي تشوفني انت محمد. انا عندي الكونت ديالي محمد @outlook.1. يعني ما كاينش شي فرق، ما كاينش المشكل. عندك كونت ايدي ديال ايتيديون غادي تخدم به سامبل، غادي يزيد ما عندكش بيت كريي وتخدم به عادي سامبل، ما عندكش، ما كاينش المشكل. هو فين كاين لافونتاج ديال هاد الكونت هو في سكولار فوكس. المهم سكولار فوكس غادي يحاولوا غادي تعطيو فرصه للاداره حتى غادي تصيفط لكم الايميلات ديالكم. حتى انا كنتسنى الايميل ديالي، دويت مع الريسبونسابل قال لي راه غادي في هاد السيمانه ان شاء الله ولا غادي تحل المشكل. المهم اللي كيهمنا دابا هما لي كور. هنايا قلت كنكليكو على التيمز، راه نفس القضيه. نكليك على التيمز، انا كاع نمشي لابليكاسيون باش تبان لكم. كليك على التيمز، فوالا نفس الانترفاس. هو هي اللي هنا جينيرال. هي غادي نكليك عليها، نفس القضيه. كيعطيوني لي بوست، كيعطيوني كلشي، يعني اي حاجه كانت راه كتلونسا هنايا. كاين شي حطوها لينا هنا غادي يشوفها الجروب كامل والقسم كامل، ويمكن ليه يشوف هاد الانترفاس هذا. ما عليناش. بالنسبه لنا الجينيرال كنجي لهنايا كنلقى هنايا هنا لي شانيل ديال الاساتذه، لي بروف اللي عندي.
بالنسبه لهنايا كاين هاد الكور، هاد الشانيل ديال هاد مسيو اجيندان، كاين اونغلي تكنيك، كاين سي ديفلوبمون، كاين هنايا كومونيكاسيون سوفت سكيلز اون فرونسي. المهم هنا كيعطيني كاع لي كانال اللي كاينين كاع الاساتذه، يعني اي استاذ تيكون عنده واحد الشانيل. دابا هذا الانترفاس ديال باش هذا الانترفاس ديال ليتيديون كيبان لينا حنا هادشي، هما عندهم انترفاس اخر فيه دي زاكسي اكثر من هادو. حنا غير هادشي اللي عندنا دابا هو اننا كنشوفوا جميع كاع لي شانيل ديال الاساتذه. مثلا هنايا مسيو اجينان، هنا كاين بوست، هنا كيتلونس علينا انت كيلكول planifier une réunion. يعني هنا هو لاح لينا هنايا في هاد الشانيل هادي، لاح لينا بلي راه هنا البلانيفيكاسيون، بلي راه كاين واحد الكور موندي. حيت انا داير بيسي بلونجلي، يعني نهار الاثنين انا عندي مع 4 العشيه، يعني خاص نكونوا مع 4 العشيه فنكونوا اونلاين باش ندخلوا للكور. متفقين؟ يعني هاكا هادي الخدمه ديال مايكروسوفت تيمز، راه سامبل، راه ماشي شي حاجه. المهم كي قلنا نعاود نشرح بالنسبه للشانيل، كندخل للشانيل كيبان ليا كاع داكشي هذا بالنسبه للطرشات. فهمتي؟ الا بغيت تصيفط للاستاذ ولا شي حاجه مثلا، هيا واش كيقول واش كاين الكور. المهم كيتجاوب معاك الاستاذ هنايا في الشات ديالو في القناه ديالو، او ميم طون كيعطيك النوتيفيكاسيون واش كاين الكور وامتى غادي يكون. وحين تيكون الكور كيتلونسا ليك هنايا واحد جوانتر اللايف، بحال تيقول لك تسجيل باش تدوز اللايف، باش غادي نوريكم القضيه ديال اللايف كي دايره. المهم الكور كي تيدوز كنكليك على هاد جوانتر وكندوز ديريكت للكور اونلاين. كنولي حتى انا يمكن لي نهضر، يمكن لي نصيفط، كاين الشات كنصيفط اللي ما عندوش الميكرو يمكن ليه يكتب، كاين يمكن نبارطاجي الديسكتوب ديالي. يعني الا كان بالنسبه للناس ديال ديفلوبمون اللي تيكتب شي كود وتيبي يوريه للاستاذ، تيدير الشيرينغ ديال الديسكتوب وكيطلع ليه بحال هكا الديسكتوب عادي كيف ما كتشوفوه نتوما، وكنافيشي ليه الكود وكيشوف لافيشاج والكود كيداير فين كاين الغلط وتيصححو معايا، وقضيه عاديه ماشي زعما شي حاجه. المهم هادشي اللي كاين. يعني هنايا كاين هنايا الشانيل، هنايا الشانيل القسم كاملو. هنايا هاد الميساجات كيجيو من الاداره، يقدر توصلوا معنا فيهم الاداره وداك الشيء على حساب الجروب كاملو. كيقول لك راه تزاد هاد الاستاذ ولا ما تزادش. ولا هنا بالنسبه للاساتذه كيعطيو كل واحد ولا الشانيل ديالو. بالنسبه لهاد الاستاذ عنده الشانيل ديالو، هاد الاستاذ عنده الشانيل ديالو، هاد الاستاذ عنده الشانيل ديالو. كيعطيك ديما فين كاين امتى غادي يكون الكور. بالنسبه لهاد لاشين هادي هو تيقول لك بلانيفيكاسيون، ها هي تيوزداي، يعني نهار الثلاث مع الثلاثه خاصك تكون حاضر باش تحضر اللايف. وبالنسبه لاي حاجه كتزاد كتصيفط لك في الايميل ديالك، في الايميل في الاوتلوك ديالك ولا الايميل ديالك اي حاجه. مثلا هنا هو جاني دابا نوتيفيكاسيون بلي راه عندنا شاك ماغدي عندي الكور من 4 ل 11 او ميساج كيوصلك في الايميل. يعني الايميل خاصك تكون ديما اجو في الايميل باش يوصلك اي نوتيفيكاسيون. الا عندك شي كور تزادك شي بروف ولا مبيسالي معك شي بروف، المهم باش تكون ضروري عندك علم باي حاجه، اي حاجه كتوصلك فيه. كيف ما قلت لكم ها هما لي نوتيفيكاسيون كيوصلوا، كي قلت لك كيوصلوا في ديك القسم كامل وكيشوف هادشي. اوكي، بالنسبه لواحد النقطه اخرى هو اي حاجه تبارطاجات، حتى تبارطاجيو لي كور، كيتبارطاجيو لي زيكزيرسيس، الاستاذ كيبارطاجي معكم لي بروف كيبارطاجيو معكم اي حاجه كتلقاوها هنايا. حتى كاع يدوز اللايف يدوز كاع تتبقى هنايا في الفايل. كاين البوست وكاين الفايل، الا رديتو البال هنايا كاين البوست وكاين الفايل والنوت. هنا الفايل كتلقى اي حاجه تبارطاجات في الجروب، مثلا شي تصحيح ولا شي حاجه ديال شي ستاجير كدار كتابلودا في الشات وكتبقى هنايا في الفايل. يعني ترجع لها وقت ما بغيتي. النوت وكذلك، النوت الا كينوتي الاستاذ تيخدم هاد النوت تينوتي فيها، تنوض فيها حتى انت
يعني عندك لاكسي انت تنوتي فيه. المهم بالنسبه لهاد القضيه ديال لي نوت، هي بالنسبه لهاد البروف ديال لونجلي كتنوتي معانا فيها. غادي نجيو غادي نلقاو لي نوت. بالنسبه للكور الرايتين سكيلز، هنايا غادي نلقاو الانتروداكسيون، يبقى لي نوت. هو راه سالينا حنا اللايف اليوم مع صباح، هو راه بقى كلشي نقدر نرجع ليه نقراه. يعني كاين لاكسي انك تجي ليه وقت ما بغيتي، ماشي داز اللايف صافي ما كاينش. بالنسبه للفايل، ها هي راه انا صيفطات لينا دي زيكزيرسيس خدمناهم، وهنايا الكور درناه في لي نوت. يعني سامبل ماشي شي حاجه. نعاودو نرجعو لابليكاسيون باش نحاولو نوازنو ما بين لابليكاسيون، حيت الاغلبيه عندو الموبيل. نحاولو نوازنو ما بين الموبيل و الديسكتوب ولا ويب. كنجيو لهنايا جينيرال، كما قلنا بالنسبه للابليكاسيون نفس البروسيدور كنتبعوها. كنجي للتيمز هنايا، كنخط جينيرال هنايا، تندخل جينيرال كيبان ليا لي ميساج ديال كاع لي بروف حتى لادمينستراسيون صيفط ليا. الفايل حتى هي فيها الفايل، الا مابلودي شي حاجه كتبان ليا. نرجع تاني نمشي للتيمز، نمشي الشانيل ديال هاد البروف. فوالا كيبان ليا راه درنا واحد الميتين، ها هو راه هنا كيبان ميتين اند، يعني واحد اللايف سالا في 2 دقيقة درناه في 1 أبريل مع 4. وهنايا الفايل، نمشي للفايل هنايا داكشي اللي تبارطاجا في الشات، يعني كاع اي حاجه نرجع ليها ديال هذا البروف. المهم عادي نفس القضيه نفس الحاجه بالنسبه للديسكتوب وبالنسبه للابليكاسيون موبيل، ما كاينش شي فرق. نرجع تاني هنايا نمشي للتيم، نمشي لونجلي هنايا الكور. ها هي كاينه هو ميتين اند، هنايا طالع راه سالينا زعما الكور. درنا فيه 2 تقريبا ديال لونجلي. امتى درنا اليوم نيت مع الصباح مع 11 و20 دقيقة. الفايل ماشي مبارطاجات معنا البروف ديالنا لي زيكزيرسيس اكزرسيس 1 كيف ما كتشوفوا. يمكن لي نتيليشارجيهم، كتيليشارجاو نبارطاجيهم باش اللي بغى يبارطاجيهم مع لي كوليغ ديالو حتى هو راه يمكن ليه يتيليشارجيهم ويبارطاجيهم. انا يمكن لي نبارطاجيهم في واتساب، فيسبوك، سكايب، المهم تما. يعني اللي بغى يتعاون، اللي ما عندوش ماشي في استطاعته وكيتعاون مع الاخوان ديالو، داكشي اللي بغينا نتعاونوا مع بعضياتنا. هذا هو الواقع حنا كنعيشوه. المهم ما عليناش، هذا هو بالنسبه للتيمز. هنا دابا راه مشروح تقريبا كامل، تقريبا راه مشروح كامل. ها كاع داكشي اللي كاين راه شرحناه. فوالا. هنا بالنسبه للشات كاين يمكن لك تشاتي مع الاصدقاء ديالك ولا البروف دوي معاه في البريفي مثلا. بالنسبه لي كوليك ديالك تقدر دير معاهم ابيل فيديو ولا دير معاهم عادي نورمال، تقدر تدور ليهم فهمتي، تدوي معاهم الا عندكم بتناقشوا، عندك شي سؤال ولا شي حاجه تناقش معاهم. يعني سامبل اكتيفيتي هنايا كيطلع لي اخر حاجه درنا. المهم اخر حاجه درنا اي حاجه تلاحت، مثلا دور لك شي كوليغ ولا الميساج جاك. المهم نوتيفيكاسيون، اكتيفيتي على حساب النوتيفيكاسيون. شات كيف ما قلنا يمكن تصيفط لاي واحد بغيتي تصيفط ليه، عندك الايميل ديالو كتصيفط ليه سوا بروف سوا امي ديالك ولا ستاجير كوليغ معاك. تيمز هنايا هي فين كاينه الخدمه ديال لي شانيل ديال كاع الاساتذه فين كنديروا اللايف. هما هاد الكالز هي اخر مكالمات درتيها سوا بالفيديو ولا اوديو. المهم هادشي اللي كاين، يعني البلاتفورم سامبل ما فيهاش زعما شي حاجه اللي صعيبه كاع اللي صعيبه. وإلا بغيتو نسجل لكم الطريقه ديال كيفاش دوزنا هاد لي لايف غندوزهم لكم. المهم كنتمنى الشرح ديال اليوم يكون استفدتوا منه. وشكرا على المشاهدة، والله يعاونكم. نحاولوا نتعاونوا بيناتنا باش نستافد الماكسيموم من هذه القضية هذه.
وكيف ما قال الأستاذ اللي في الفيديو اللي قبل، نحاولوا نتعاونوا ونبارطاجيو مع الاخوان ديالنا اللي ما عندوش كونيكسيون، ولا اللي ممكن يسجل الكور ويصيفطو لصحابو. المهم تعاونوا، نحاولوا نديروا الماكسيموم ديال الجهد باش ان شاء الله كلشي يتوفق باش يتبع الدروس ديالو. واللي عنده اي سؤال ولا استفسار ولا ما وضحتليش في مرحله من المراحل اللي دزنا منها، يحط التعليق ديالو، وان شاء الله غادي ندير كل ما في الجهد باش نجاوب على كل شيء. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.